هلو اسرائيلي، قسما بالله اذا ما ابلعك طاوه ما يطلع اسمي عراق. لك انت كل عقلك توقع عراقي وتبلع بوكسيات واني بال game؟ دخيل محمد ايش راح اسوي بيه؟ طالب من كل عراقي شريف يشوف هذا المقطع يخلينا like و explore وتابعوا للاخير. يعني تخيلوا صفيت ارانغل ولحد الان ملاقيه، وتدرون عراقي اذا يخلي شيء بباله مستحيل يتراجع، وخاصة اذا اسرائيل. وشوفوا انا قد التحدي لو مو قد التحدي. هذا ال squad push على المكان الغلط، نسي على منو push، هو اصلا push على اقوى لاعب عراقي. تخيل وياه. ولا ذولا هم نفسيتهم، قسما بالله اذا ما بلعكم طاوه دبلكم واحد ورا الثاني ما يطلع اسمي عراق. لك تعال ابلع، يلا رابع تعال انزل لك، تعال لا تخاف، تعال تعال اخرايلي ابلع هاي head، تعال ما تجي مو انا اجيك.